عندك قل من 2 المليون وبغيتي خاتم en diamant، اليوم جبت لك جوج من احسن les modèles واللي داخلين في هذا ال budget هذا. Le modèle الاول un modèle carré واللي فيه un serti invisible، يعني انه كيبان بحال حجره وحده من بعيد وكتكون la brillance ديالو واعرة بزاف وباينه. Le modèle فيه deux anneaux في الجناب، يعني انه صحيح و serti في هاد les anneaux، donc كيزيد من le charme ديالو. في اللبسه ديالو كيجي شاد الصبع كامل وكيجي باين مزيان. و bien sûr le modèle carré كيمشي مع بزاف ديال الحوايج، ممكن انك تلبسي معاه une rivière اللي غادي تمشي معاه زوينه. وهاد le modèle كيبقى غير ب 16500 درهم. Le modèle الثاني un modèle rond، ولكن هذا فيه ربعه les anneaux sertis، يعني انه صحيح بزاف. في ال total ديالو فيه 0.66 carats، يعني انه عامر ب les diamants. وهذا le modèle ممكن نعتبروه un solitaire حيت فيه un château الوسط واللي فيه un serti invisible، يعني انه كيبان بحال حجره وحده من بعيد. وهذا الموديل كيبقى غير ب 17000 درهم يعني.